ماما والله الجاكيت كثير كبير. لك ايش كبير ولا دوبه للسنة الجاي، والله العظيم دوبه للسنة الجاي. لك ايش دوبه للسنة الجاي؟ ماما هاد صاير حرام، هاد مو جاكيت. لك ماما والله ما له كبير، قمر قمر والله قمر. طب ماشي الجاكيت كبير ما في مشكلة، بس ليش البوط كل هذا كبير كمان؟ هلا البوط كبير؟ والله العظيم ما بتعرفوا تلبسوا. لك انا العالم بتنزلني على السوق مشان ذوقي. هلا انت برايك هي موضة مثلا؟ والله العظيم بدي اطلع بالشارع اخلي كلهم يبزوا علي. طب شوف شلون كلهم دا يقولوا لك منين جايب الجاكيت؟ قال لهم جاكيت صغير دوبه للسنة الجاي. روح روح وشوف شلون كلهم دا يقول لك منين جايب الجاكيت. ولا بيحكوا على لبسي، والله العظيم بدكم 100 سنة لتعرفوا منين بجيب اللبس. والله العظيم خزينتكم بتقرف، خزينة بقر، هي خزينة بقر. صار كم مرة قلت لكم تاخذوا الغراض رجعوا لمحله، ما بدها كيمياء. والله العظيم بتجيبوا لي جلطة، بكون 5 خدامات بالبيت. ماما بعرض اختك ايش طيب خراي اموت من الجوع. بدك تعرف ايش طيب خا؟ ايه تعال. بحب اقدم لك معي طبخة اليوم. ارفع ايدك الاثنين لفوق. لا سكر الباب يا حيوان، الدنيا شتاء برد. واديني جاي لما جيت يا زميلي.